والله العظيم كي جبت ال passeport هذا تاع 10 سنين ماشي تاع عام، والله العظيم فرحت كثر من اللي فرحت نهار اللي ديت كواغط. شوف، القنصليه تاع بروكسل ما كانش، يعني كيفاش نوصف لك المعاملة اللي كاينه في القنصليه تاع بروكسل، ملي تدخل من الباب حتى الاخراني sans exception. La carte consulaire، والله العظيم même pas 5 minutes ولا 10 minutes. والله راني نحلف لكم ورانا في رمضان. القنصليه تاع بروكسل يا خويا ربي يحفظكم. انا pour moi هذا هو كواغطي. كي مدوا لي هذا حسيت بكواغط، حسيت بلي عندي كواغط. Ça dépend، كاينين des consulats الله غالب كاين ضغط عليهم، هذوك خدام، هذاك خدام مسكين واش راح يدير لك زعما. على بالنا كاينين اللي خرجوا في التيك توك وخرجوا في les réseaux، القنصليه من هذه الله غالب. كي تروحوا تصدموا في 2000 واحد للقنصليه، c'est sûr راح يصرى ضغط، c'est sûr راح تبكر على الربعه، تبكر على الخمسه، هذه باين. تكون حاجة مليحة مليحة نهضروا عليها، كي تكون حاجة ماشي مليحة ماشي مليحة نهضروا عليها. انا l'expérience تاعي في القنصليه في بروكسل في la Belgique ما شاء الله، بلا rendez-vous بلا والو. كاينين اللي عايشين في بروكسل، à midi تروح تفري اموراتك تولي الخدمه، ما كاينش زعما تشد rendez-vous تخلي خدمتك تروح la chaîne هذه. على بالكم ديما يصراو دبازات، على بالكم عقليتنا كيفاش. النهار الاول كاع اللي رحت القنصليه رحت ندير procuration انايا، دخلت les avis اللي كانوا في site تاع القنصليه، نلقى هكذا des avis، نخاف، نقول peut-être كيما البلاد على بالك تروح ولي غدوه هكذا. انا هكذاك درت في بالي. والله العظيم دخلت شديت ticket، ما استنيت ما والو، اعطيني هذه اعطيني هذه اعطيني هذه، tac tac tac، خرجت كاشيتها وخرجت. Même pas 10 minutes، même pas 15 minutes ريڨليت la procuration تاعي، même pas 15 minutes. كي تكون حاجة مليحة نهضروها، كي تكون حاجة ماشي مليحة ثاني نهضروها، بصح ما لازمش نزيدوا عليها. Toute façon معاملة ما شاء الله ما شاء الله، وكاع اللي راهم يخدموا هناك يا خويا هذا message مني لكم، ربي يفتح لكم كاع. Parce que انا النهار الاول اللي جيت هناك قلت درك نلقى هذه البيروقراطية، على بالكم يا خويا بدلتوا لي كاع النظرة تاعي كيفاش راني نشوف. ما شاء الله، ربي يحفظكم وربي يفتح لكم وكملوا هكذا. هذا واش نقدر نقول لكم. صح راكم ديروا في خدمتكم، mais راكم ما شاء الله راكم top كاع sans exception، ما شاء الله، وربي يحفظكم وربي يعطي لكم ما تمنوا في رمضان هذا. هيا السلام عليكم.